سنة من السنين بدر شاكر السياب بالخمسينات صار فيه مرض السل الرئوي، فهذا المرض كلش صعب وما قدروا يعالجونه، يعني كان اتصور هو بالكويت، وين ودوه؟ ودوه لندن. فهو بلندن كتب هاي القصيدة العفو، كتب: لك الحمد مهما استطال البلاء ومهما استبد الألم، لك الحمد أن الرزايا عطاء وأن المصيبات بعض الكرم. بس قد ما يكون البلاء كبير كل ما يكون حب الله للإنسان كبير، والله العظيم. مو بس هو حتى بدر شاكر السياب، هم هذول ليش تقدسوا؟ زين العابدين عليه السلام كان يقول لك الحمد على ما أزال التصرف فيه في بدني، ولك الحمد على ما حدثت عله في جسدي. يعني يشكر الله بطريقة روحانية، يعني حب إلهي ديني، يعني من ناحية إنه يحبونه من ناحية الدين. أكو إنسان مو يعني هو متدين مثل عالم ديني أو معمم.